أهلا بكم في قناة فريندز تي في. رسالة تنبيه عند الاقتراب من مواقع المصابة. وزارة الصحة بتطلق تطبيقا للوقاية من كورونا. قبل ما أقول لكم إزاي التطبيق وإيه الخبر، اللي ما اشتركش في القناة يشترك فيها عشان يوصل له كل الجديد، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. وزارة الصحة أعلنت يوم الثلاث عن إطلاق تطبيق اسمه صحة مصر. التطبيق ده هيكون موجود على الهواتف المحمولة، واللي بيهدف إلى توعية وإرشادات المواطنين حول كيفية الوقاية من فيروس كورونا المستجد، وإزاي نتعامل معاه وإزاي نتعامل مع حالات المشتبه فيها. وأوضح الدكتور خالد مجاهد، مستشار وزير الصحة والسكان لشؤون الإعلام والمتحدث الرسمي للوزارة، إن جميع المعلومات والبيانات في التطبيق معتمدة من كل من وزارة الصحة والسكان ومنظمة الصحة العالمية، كما يتم تحديثها باستمرار وفقا لآخر البيانات والمعلومات المتاحة. لافتا إلى أن التطبيق يتيح أيضا إمكانية التواصل مع فريق طبي معتمد لمتابعة الأعراض لأي شخص في حالة وجود اشتباه في الإصابة بالمرض وكيفية التصرف طبقا للحالة الصحية. بالإضافة كمان أنه أشار أن رابط التطبيق صحة مصر ممكن أن هو يقوم أي شخص بالإبلاغ من خلاله عن حالته أو حالة شخص آخر، مع تسجيل بعض المعلومات والأعراض اللي بيطلبها التطبيق، وذلك لتحديد مدى احتمال الإصابة بناء على الإجابات اللي بيتم تسجيلها وبيتم توجيهها لإجراء المناسب لحالته أو لحالة الشخص المبلغ عنه. وأضاف كمان أن التطبيق بيحتاج إلى دخول المستخدم على الإنترنت لتحميل محتوى الموضوعات وكل الاستفسارات والإرشادات المتاحة اللي بيتم تحديثها باستمرار عن طريق وزارة الصحة. والتطبيق ممكن ان هو يرسل رساله تنبيه في حاله الاقتراب او التواجد الى لاقرب موقع او مواقع اللي بيكون فيها اصابه بالكورونا، وذلك عشان ناخد الاحتياطات الوقائيه ونتجنب الاصابه. موضحا ان تفعيل تلك الخاصيه يستلزم للسماح للبرنامج بتتبع موقع المستخدم وتفعيل هذه الخاصيه في هاتفه المحمول. وتابع ايضا ان التطبيق يشمل ايضا مقالات متنوعه وشامله عن اساليب الوقايه والعادات الخاطئه اللي ممكن تسبب في نقل العدوى، بالاضافه الى نصائح تقويه المناعه واحدث المعلومات عن الفيروسات وكيفيه مواجهتها. وبرضه لفت انه يمكن لمستخدم التطبيق التواصل مع وزاره الصحه عن طريق الواتساب، حيث يسمح البرنامج بتحويل المستخدم مباشره للرقم الخاص بالوزاره على الواتساب. كما يعرض البرنامج كل الارقام والروابط اللي ممكن بيها المستخدم التواصل مع وزارة الصحة بكافة طرق الاتصال المختلفة، سواء كان التواصل الاجتماعي او غير الاجتماعي. اضاف ان التطبيق بيشمل ايضا خاصية التنبيهات الصوتية، حيث بتحتوي على تنبيهات باصوات ممثلين مصريين للتذكير بارشادات الوقاية والحماية من العدوى. ويتم تفعيل الخاصية ديت عن طريق اعدادات البرنامج. اعتقد البرنامج دوت هيكون برنامج هايل جدا لينا ولكل المستخدمين اللي يقدروا يستخدموه بسهولة. اتمنى يكون الخبر عجبكم، واشوفكم في الخبر الجاي.